اللي جيفان هلا شو نساوي؟ شو رح نعمل؟ شو بدنا نجاوب على أسئلة العالم اللي رح يحكوا علينا حكي مو منيح اللي بابا بابا أنا آسفة. خالتي بس عم تقولي آسفة؟ رح يفيدنا اعتذارك بهالورطة؟ قولي. هدي أعصابك شو؟ خالتي هدي أعصابك. خلصنا اسكتوا بقى. هي صح غلطت، بس أكيد ما قصدت تأذيكن. هذا مو بس غلطة لحالها، الشاب كمان مسؤول مثلها. لازم ندير بالنا على نهال ونعتني فيها كمان. الكل لازم يكون متفهم رجاءً. هي هلأ بحاجتنا. شو هالحكي؟ يمكن هالشي ما يكون مشكلة كتير كبيرة بالنسبة لإلك، لأنه حضرتك عايش بجنوب دلهي مو هون. أنت مختلف، بتنتمي لفئة مختلفة، تفكيرك مختلف وبتنتمي لطبقة غنية. بس نحن عايشين بدلهي القديمة، وفي اختلاف كتير كبير بينكم وبيننا نحن. قبل ما تحكي هالحكي، انت عندك فكرة الناس شو بيحكوا على البنت اللي بتكون بهيك وضع مثل بنتي؟ اللي بتعرف؟ العالم ما بتهتم بالرجال، المرأة هي اللي بتنام بس. ما حدا رح يقبلها، ما حدا رح يتزوجها، رح تضل وحيدة. أنا ومهك رح نحكي مع نهال على انفراد. يا جدو، وين ماما؟ امتى بدها تجي تاخذني من هون؟ طيب انتوا ليش كلكم ساكتين؟ عمي ارتفع ضغطه شوي، أعطيته الدواء، بس إذا ما رجع تنفسه طبيعي لازم نتصل بالدكتور. شوريا شوريا ما تعمل شي وانت معصب. خالتي ديري بالك على نهال. بس شو صار قليلي؟ لوين راح شوري وهو معصب هيك؟ ليك نيف اسمعني، انت لعب هون ايه وبيجي بعدين باخدك. ماشي ماما. بتعرفي شو أختي؟ عن جد أنا كنت كتير خايفة. بصراحة كنت مفكرة أنه وضع بيتنا مانو تمام. ارتحت بعد ما خبرني شوري الحقيقة، ارتاحت أعصابي وقت اللي قال لي. أنا كنت عم فكر خلي يلي بالضيعة يجوا لهون. صارت كتير شغلات غريبة معنا بالفترة الماضية. شوري عانى كتير فيهم، ما رح اتفاجأ حتى لو كان مثل ما عم بتقولي. يلي صار كتير مزعج. إيه معك حق أختي. أنا كتير مبسوطة إنه مهك رجعت على البيت كمان. تعال فيكي، إيه؟ تعال عندي. يلا مهك وشوريا ممكن يوصلوا بأي لحظة. مدام، البستاني الجديد وصل. مرحبا. جوبان راح إجازة، هو رح يشتغل لبين ما يرجع. طيب اشرح له شو شغله. حاضر. إيه وكمان قل له يروح فوراً مشان يجيب ورد طبيعي لهون على البيت، عنا مراسم. حاضر. تعا معي. رح نرش عليهم الورد الطبيعي ونعمل المراسم ونستخدم السمنة البلدي. أحسن شي رح يكون العشاء تبع اليوم. تعرفوا ليش؟ لأنه أفا رح حضر أكلات مهك المفضلة. خود هي، حطهم بالمطبخ هلا. إيه؟ يلا يلا. ليك فيكي استنى، إيه؟ أظن وصلوا شوريا ومهك. شوريا بترجاك لا تعمل مشكلة ايه؟ شوريا ابني شوريا انت شو عامل؟ شوريا شوريا لا، شو بك؟ شو صار لك؟ شوريا خلص اتركوا بقى. بعد عني. لا شوريا، شو صار لك يا أخي؟ ليش عم تضربني؟ شو شوريا عملت ليش عم أنا؟ تضربه؟ شو؟ بدك تقول للكل ليش عم اضربك؟ ايه شوريا لا شوريا مهك شوريا بنتي انتي قولي ليش هيك شوريا عم يضربوا؟ شوريا يلا خبرون
تفضل قول الحقيقة. بس قل له أخي شو عملت؟ قل له ليش عم اضربك. احكي يلا. شوريا أخي بيكون أحسن لو إنه نقعد ونحكي بهدوء. عن شو بدنا نحكي؟ شو لازم احكي مع هاد؟ شو بدك يعني قل له؟ شوريا بكفي، خلصنا بقول بقى. لك شو عامل؟ تضحك على بنت بتحبه. يلا باركوا له عملته. تفضلوا باركوا له لشوف. فيكي والبنت بتعرفوا البنت مين بتكون؟ نهال. أنا تجاهلت أخطائك كتير لأني كنت معتبرك مثل أخي، بس اللي عملته هالمرة غلط كتير كبير وخلاك تخسر كل الاحترام اللي كنت بالعادة أعطيك إياه. جاي على بالي هلأ كسر عظامك. شوريا شو عم بتقول؟ أنا عم أحكي اللي بعرفه. المشكلة اللي صارت عنا بالبيت هو اللي طلع المسؤول عنا كلياتها. انت بتعرف انه شروطي عم تسعى لتاخذ مصاري وعم تطلب ملايين لحتى تعطيك الطلاق، وقلكن وقت طويل وما انحلت المشكلة. بدل ما تروح تحل مشكلتك القديمة رحت حضرتك وعملت مشكلة تانية غيرها. كيف بتعمل هيك بنهال؟ كيف قدرت تساويها؟ بتعرف انه هي جزء من عيلتي، كنت على الاقل فكر فيني. بس أنا شوريا اسكت اسكت. لازم نقعد ونحكي بهدوء ونلاقي حل لهي القصة بغير طريقة. تفضلي لاقي حل، ورجيني، تعالي لاقي حل يلا. إذا ما قدرتي تلاقي حل رح زت هالعديم الفائدة برات هذا البيت. شوريا ابني شوريا انتظر شوي. شوريا شوريا مهك أنا كتير آسف. غلطت وغلطت كتير كبيرة ما بتسامح عليها. بعرف هالشي بس أنا ما بعرف كيف صار هيك معنا. أنا ما بفهم بلا فائدة. بس مهك أنا ونهال منحب بعضنا كتير. صدقيني يا مهك. فيكي شوريا بيحكي بلا وعي بس يعصب. بتعرف هالشي عنه ما؟ مع هيك اللي عملتوه انتوا الاثنين كان غلط كبير. على الأقل كان لازم تخبرونا أنا وشوريا بالقصة. بس يا مهك كيف بدي خبرك؟ أهالينا مرقوا بكتير مشاكل، ما صح لي فرصة أحكي بالقصة. ما بعرف. طيب إمتى صار هذا الشيء؟ من 6 شهور بعد ما رحتي انتي. بعتني شوريا حتى ابقى ببيتكم لفترة وانتبه على احوال عمي وخالتي. ووقتها صرت صديق مقرب لنهال وبلشنا نطلع. مهك انا بحبها لنهال كتير، وهلا لو كنت انا وشروتي مطلقين كنا انا ونهال فورا تزوجنا. مهك بترجاكي صدقيني انا ما عم اكذب. شو بدك؟ مدام قلتي حتى جيب ورد، خليتهم بالسلة. ماشي، روحوا وظبط تنسيقهم. ماشي. أنا أخذت قرار، رح أتصل اليوم مع الدكتور وهو بيخبرني شو لازم أعمل. بظن رح يلاقي لنا حل مناسب. حل؟ أنت عم تحكي عن جد؟ إيه طبعاً، ليش كل هالقد مصدومة؟ أكيد في حل منطقي لهالمسألة. قلت لي حل؟ شوريا نحن عم نحكي عن روح بريئة هي ما إلها ذنب. رجاءً خلص مهك، بأي عصر أنت عايشة؟ هذا الشيء عادي، لا تكبري الموضوع. أصلاً نحن مو طالع بإيدنا إلا أنه نقبل باللي بيقوله الدكتور. يمكن أنت تقتنع إنه هي المشكلة بسيطة وبتنحل، بس هي مشكلة كتير حساسة بالنسبة لإلنا، وبالنتيجة اللي بيقرر يخلي الولد أو لا هن فيكي أو نهال مو نحن. انت شو عم تحكي؟ بدك فيكي ياخذ هيك قرار مهم بحياته؟ هو دائما كان يعتمد علي، هلا بدك يربي ولد؟ لو كان عنده شوية مسؤولية ما كان وصل لهون. معك حق، فيكي أكيد غلط، بس نهال مانا بنت صغيرة. مهك،
فيكي ما له أي فائدة، ما في ياخد أي قرار، لا بخصوص العيلة ولا بالمكتب. بدك إياه ياخد قرار بخصوص هذا الموضوع؟ ما هيك نهال بتكون مثل أختي الصغيرة. لو كنت بعرف من قبل بالشي اللي بين فيكي ونهال كنت اتدخلت بالموضوع وقتها وما كنا وصلنا لهالمرحلة. أختي اسمعيني، بغض النظر عن اللي بيحكوه الناس، البنات هن الغلطانين. ما فيك تلومي الشباب أبداً على تصرفهم. البنات لازم يكونوا حذرات، خليها تعاني. دائماً كان عندي شك بنهال وما كنت كتير ارتاح لها، ما أنا مثل مهك، هي وحدة قوية كتير. خالتي، نهال مو هيك، نهال مثل مهك تماماً. بعترف إنه طبيعتها مو مثل طبيعة مهك، بس هي بنت مثقفة وبتعرف قيمة الارتباطات منيح. لازم تعرفي إني بحب نهال كتير ورح أكون معها على الحلوة والمرة. بعرف إنه نهال غلطت، بس ما بظن إنه هي مستعدة لتكمل حياتها مع واحد فاشل، وإذا هي ناوية على هالشي فأنا ما رح خليها. مهك صح هو مدير مطعم وايت تشيليز، بس الحقيقة مانو منيح ليكون طباخ صغير. بدك إياه يكون أب؟ لو ما بعتبره مثل أخي ما كنت عرضت عليه التدريب حتى. ما عندي أي ثقة بقدرته، بس ناطر لحتى أعطيه الأوامر. وبدك أختك الوحيدة تتزوج واحد عديم المسؤولية مثله؟ شوريا، انت عم تتصرف بعصبية كبيرة، لك انت ما بتعرف شو عم تحكي وانت معصب. مو كل العالم ممكن يكونوا طموحين مثلك. فيكي مو طموح، بس مو معنى هالشي انه فاشل بكل شغلة بيساويها. انا بعرف انه نحن اللي وصلنا مطعم وايت تشيليز للي فيه اليوم، بس نحن ما فينا ننكر انه فيكي اجتهد واشتغل معنا شغل جدي. شوريا اسمعني، هلا اذا انت ضد هذا الزواج كله خليني اقول لك رايي بالموضوع. اذا فيكي ونيهال بيحبوا بعضهم، أنا بدي جيب فيكي ونيهال لعندي وأعمل لهم عرس بالبيت. يا حكيم، شو رأيك أنت؟ اسمعي، بالنسبة إلي لازم تفكروا ب15 الشهر، هاد يوم مناسب فيهم يتزوجوا بهذا اليوم إذا بدك. طيب يا حكيم، انت فيك تبلش بالتحضيرات، أنا رح خبر كل الشباب يساعدوك فيها. ماشي. خالتي شكرا لإلك، انتي حليتي المشكلة وراضيتي الكل بهالحل هذا. أخذت هالقرار وقت عرفت بالموضوع. أنا كنت ناطرة حتى أتأكد منيح إذا فيكي بيحب نهال، بس بظن إنه الاثنين جديين بيحبهم، وبالنهاية خليهم يتزوجوا. ليش لا نعترض؟ معقول اللي عم تحكيه أنت؟ فكري بالموضوع، هي حابة تعيش حياة مثل ما هيك، لهيك وقعت فيكي بالقصة. ايه وكمان غير هيك بصراحة أنا ما بدي إياها. دولي خالتي، ليكي نهال وفيكي الاثنين غلطانين، بس إذا كنتي مفكرة إنه نهال حبت فيكي مشان المصاري فأنتي غلطانة. خالتي أنا بعرف نهال كتير منيح، يمكن هي عندها تصرفات كتير متهورة ومتسرعة بأغلب الأوقات، بس هي ما بتاخد قرار مثل الزواج بس مشان المصاري، أكيد لا. ليكي هي فيكي قدامك، شوفي قديش حالة فيكي سيئة هلأ، معناتها كيف رح تكون حالة نهال؟ فيكي مهك ما بيهمني شو بيقولوا الكل، أنا خلص قررت إنه أتزوج نهال. بعرف إني زعجتكم كلكم معي، أنا بعتذر عن هالشي. فيكي، إيه؟ إذا بدك تتجوز أنت ونهال ب15 الشهر، رح روح شوف شروطي وحل الأمور بأقرب وقت ممكن. ابني قابل المحامي وأعطيه شوية مصاري وسكر هذا الموضوع، ماشي؟ فيكي، التأجيل يا ابني مو منيح، وأنا رح أطلب من شوريا أنه يحل الموضوع بشكل منيح. وأنت فيكي لازم تتعلم من أغلاطك ولازم تصير أب منيح. كون واعي شوي. فيكي ما رح يكون واعي. شي بيضحك ما؟ خلونا نعرف كيف رح تكون المسؤولية تبع فيكي. فيكي مو بنت هداك المسؤول بدها تتزوج، صح؟ كان رح يتصل فينا
حتى نحط اللمسات الأخيرة. طيب اتصل؟ لحد امبارح ما كان لسه متصل. اوه وانت ما رجعت اتصلت. نسيت القصة. بس لا أكيد نسيتها. فيكي فيك تجاوب، أنا عم أسألك. نسيتها صح؟ شايفين المسؤولية؟ كان عقد بمبلغ كتير عالي، كان فينا نكسب ربح 3 شهور من عرس واحد بس خسرنا إياه. طبعاً المسكين نسي. بدكم تزوجوه؟ لك هذا خرجه زواج؟ شوريا بعمره ما راح يكون واعي. شوري أنا آسف. خلصنا. خلص، هذا اللي كنت عم أقوله. أنت من هدول الناس اللي مستحيل يكونوا واعيين. شوريا بس أنت بحياتك فكرت فيكي؟ حياتنا كيف هيك فاخرة؟ لك أنت شو مفكر؟ مفكر ما فيني أتحمل مصاريف عرسك مثلا؟ فيني أعمل لك عرس وبتعرف هالشي، بس ما بعملها لأني بشتغل بكل جدية. أما أنت ما بتعرف أي شي عن شغلنا. كيف رح تهتم بمرأة وأولاد؟ كيف رح تهتم؟ اللي لما تفشل بتحمل المسؤولية بتروح بتطلق، صح؟ ليك رح وضح لك شي واحد، أنا ما رح كون جزء من عرسك ولا رح ساعدك بطلاقك. وانتو ناس تفكيركن كتير محدود، بس لأنه البنت صار معها هالشي بدكن إياها تتزوج شاب حتى لو فاشل؟ يعني المهم تتزوج. أنا من هلأ عم قلكن لا تتوقعوا مني ساعد بتحضيرات هالعرس. فهمتوا شو حكيت؟ شوريا ايه معلم، هو هلا راح. عفواً، أنت المشرف هون؟ ايه أنا. طيب، في فرش تضرر وقت عيد الميلاد، صلحهم بسرعة، ماشي؟ ايه ماشي. ولازم يخلصوا قبل الغداء ها؟ حاضر. لأنه الأستاذ رح يصاب. ماشي. طيب، انتوا تعوا. روحوا على شغلكم فوراً. ايه معلم، شايفه قدامي رح يوصل. يلا بسرعة. يلا بلش. طيب ماشي. ايه استاذ، قلي. لا انا صرت بالمطعم. تفضل وقت اللي بتحب، وكمان وصل تحياتي لحضرته. ولا يهمك. لك شو انتم ما بتفهموا؟ استاذ اسف ما كان بقصده. لك روح من وشي، ما بتفهم. استاذ هدول نشارة خشب فاتوا بعيونك بسبب الهواء. استاذ بوصلك عند الدكتور، خليني ساعدك حتى توصل. بعد عني. استاذ هو ما عنده خبرة واكيد غلط. فيك تعاقبني اذا بدك استاذ، قل لي اذا بدك تعاقبني. يلا استاذ خلينا نروح عند الدكتور يفحصك، انا بروح معك. تفضل استاذ. عم توجعني. لو أعطيني سمحت هذا الدواء لو غرفة سمحت. الأشعة. السيد شوريا كنا وينه؟ أنا بكون زوجته. روحي من هون أول باب على اليمين. شكرا. ايه دكتور، في وجع كتير. بيوجع شوي. شوريا شو صار؟
شبون عيونك؟ عيني عم توجعني بشكل مو طبيعي. دكتور شوفي. الحقيقة اجت نشارة خشب بعينه ونظفتها، بس نحن رح نعرف أكثر شو القصة بمجرد ما نفحص العين المصابة. بالفحص بين في نشارة خشب بعينه، هي عم تسبب له الألم. رح أغسل له إياها ورح أحط له قطرة. شكرا دكتور، شكرا كثير على مساعدتك. قديش بتريد هلا؟ تكرمي، فيك تدفعي عند المحاسب. شوريا، كثير خفت عليك وقت اتصلوا فيني من المطعم ليخبروني باللي صار. تحسنت هلا؟ لازم روح على الاجتماع، اصلا كثير تاخرت. ادفع الحساب لو سمحت. قد ايه الحساب؟ مرحبا. أهلا وسهلا. اللي مشي الحال؟ ايه طبعا. رح تكون مطابقة تماما لشبكية العين. ايه مشي الحال، وهلا راح على الاجتماع. أنا بتشكرك لأنك حطيت ثقتك بمطعمنا. شرف لإلنا وفخر كبير إنه نقدم خدمة الأكل بعرس نيدهي. منتمنى نكون عند حسن ظنكم. لا تاكلها. شوريا، أنا بعرف أبوك من سنين طويلة، وأنت كمان قدمت لنا الأكل أكثر من مرة، بس نيدهي هي بنتي الوحيدة. رح يحضر عرسها أفضل الإعلاميين والمسؤولين مع الشخصيات المهمة، لهيك بتمنى منكم ما يصير أي أخطاء بهالمناسبة. أكيد أستاذ. لا أستاذ، طمن. نحن ما رح نخجلكم لأنه سمعت مطعمنا مهمة عنا. رح يكون عرس مميز وما صار مثله. نحن منوعدك. وبنتي مو بس بتحب أكلكم، هي بتحب الأجواء اللي أنتوا بتعملوها. لهيك أنا حكيت معكم مشان نفذ لها طلباتها. بترجاكم ما تخيبوا أملي فيكم. أكيد أستاذ، تكرم. يا ابني، إيه أستاذ؟ اشرح لهم تفاصيل الإجراءات الأمنية، لأنه الحراسة مهمة ولازم تكون مشددة. بدي تراعوا هالشي. مين المسؤول عن المشروع؟ لأني رح أتواصل مع شخص واحد بس. طبعا أنا بدي هالشخص يكون خبير وذكي كمان. إيه أستاذ، أكيد. المسؤول عن هذا المشروع خبير كتير وأنا بوثق فيه. هو ابن حماي وأخوه الصغير فيكي. انتي شو عم تقولي؟ أنا فكرت السيد شوريا هو اللي رح يشرف على كل التحضيرات. أكيد مدام، أنا رح كون شخصياً موجود. على فكرة يا أنسة، فهمتيني غلط. شوريا موجود لأنه هو بيكون المدير، وأكيد حضرته رح يوجهنا بكل التفاصيل وبكل دقة، بس اللي رح يهتم بالترتيبات هو فيكي. جيب لي الصحون. نحن عملنا إضافات على القائمة، بترجاك تدوقن، وبهذا الوقت رح روح كمل شغلي، وأنا بعدين رح أعرف شو رأيكم. ماشي؟ يلا عن إذنكم. هي قائمة الأكل القديمة، وهون على جنب مكتوب كل الإضافات الجديدة اللي حطيناها. شكراً. مهيك أنت زعجتيني كتير. أنا ما بدي أحكي معك بأي شيء. ليش؟ أنا شو حكيت شي غلط؟ عن جد؟
ما حدا بيعرف قديش فيكي متهور أكتر مني أنا. مرة بعتت فيكي على المطار حتى يستقبل شريكي بالشغل هون بالمطعم. بتعرفي شو عمل؟ هو نسي اسم شريكي وجاب شخص تاني بغير اسم. يعني فيكي ما بيقدر يعمل مهمة بسيطة، فقلي لي كيف بدي خليه يتحمل هيك مسؤولية كبيرة؟ لا مستحيل. إذا هو بيغلط بهالمناسبة المهمة فكل سنين تعبي بالشغل رح تروح هيك على الفاضي وقتها، ورح تتدمر سمعتي المهنية. ليش ما عم تستوعبي خطورة هذا الشيء؟ أنا ما رح جازف ولا رح هدد شغلي بهيك مخاطرة. احكي بشوية منطق ولا تستفزيني. انتي حكيتي هاي الكلمة وما همك بعدها. لا، ما رح آكل همك لا أنت ولا مستوى شغلك. أنا ما عندي منطق. أنت مو أذكى واحد سيد شوريا كنا، ولا موهبتك أكبر ولا حتى أنضج رجل بالعالم. اسمعني، لو أنت كنت ناضج ما كنت قلت له لأخوك إنه فاشل ومتهور، ولا كنت قلت إنه هو شخص ما عنده مسؤولية. ركزت على كل نقاط ضعفه مو نقاط قوته. صعب تلاقي بهاي الأيام أخي بيعتبر إنه واجبه يعمل مثل ما بده إياه يعمل أخوه الكبير. وفيكي إذا أنت طلبت منه إنه ينط قدام القطار رح يعمل هالشي بدون تردد. عرفت مين هو فيكي هلأ؟ وبالأخير ما بتوثق فيه. ما هيك أنا ما بشك بنوايا فيكي. بعرف إنه هو شخص كتير منيح، بس بالحقيقة فيكي شخص ما واعي، وأنا ما فيني أعطيه مسؤولية تحضيرات عرس مثل هاد نهائياً. طيب ساعده لحتى يصير شخص واعي. أنا بوثق فيه كتير ومستعدة يخليه يتزوج أختي بدون أي تردد. ليش ما بتعطيه فرصة أنت؟ شوريا ما في حدا بيولد فهمان كل شي بهاي الحياة أبداً. الواحد بيصير واعي لما بينعطى فرصة. إذا خايف من فيكي وما رح تعطيه أي مسؤولية هو رح يضل فاشل وما رح يقدر إنه يعمل شي. ما؟ مبينين انهم ايه تمام. ايه وشكلهم كتير حلو، حبيتهم. ما هيك كلامي واضح، ما فيني حمل فيكي مسؤولية هالمناسبة، بس أكيد بالمستقبل ممكن إني أعطيه فرصة. ليك أنا بهذا الشغل بملك أسهم أكتر، لا تنسى لحتى ما ذكرك. وطبعاً رح يكون إلي القرار النهائي بهالموضوع. حلو، ظريف. يعني أنت بدك تلعبي معي هلأ ما؟ وفيكي اللي بعتك ما عنده الثقة لحتى يجي لعندي شخصياً ويطلب هذا الشيء، لهيك عم يطلب منك تحكي، لأنه متأكد إنه أنا رح أرفض له هذا الطلب، صح؟ شوريا، رح أقول لك بصراحة، أنا ما عم ألعب معك. الموضوع بيتعلق بأختي وبالشخص اللي رح يصير زوجها بعد فترة قصيرة. مشان هيك أنا جدية بقراري يا سيد كنا. اللي بيغلط رح يتحمل نتيجة أغلاطه. ما في أي حدا كامل، وإنت غلطت. مثلاً شاحنت الأكل، شعلت النار فيها بدون ما تفكر شو هي العواقب، ما؟ بس ما حدا منا قال إنك متسرع أو متهور أو عدو لعائلتنا. لهيك كبار يا شوريا، واعطي لفيكي فرصة وفوراً. أنا شريكتك ومالكة مطعم وايت تشيليز، لهيك قررت إنك تشتغل أنت وفيكي بهذا المشروع ومع بعضكم كمان، ورح خبر أصحاب العرس عن هذا القرار. تفضلوا، أنا حابة ورجيكم أقسام المطعم عنا، وبعدين نحن رح نناقش التفاصيل كلها. يلا تفضلوا معنا. تفضل. يلا تفضلي. أختي، إذا رح يبلشوا بالزواج هيك كل تقاليدنا رح تفقد أهميتها. نهال هلأ حامل ورح تتعب كتير، ما بصير هالحكي، وأنا ماني موافقة أبداً. يا أختي فهمي، نهال ما لقيت غير هالطريقة لحتى تدخل فيها على بيتنا. مو معقول توصل لهدفها بهي السهولة. دولي، رح تضلي تحكي بالموضوع. انت بتعرفي ما رح نغير اللي قررناه. فيكي ونهال بيحبوا بعض كتير. مو غلط، ما بعرف ليش عندك مشكلة بهالشي. ليكي لا تنسي نهال اختها لأمهك، يعني هن كانوا بنفس البيت ومع نفس الأشخاص.
مزبوط، عندك كم مشكلة وما رح تتخلص منه. ولا تنسي يا دولي، نحن مرتبطين بعائلة شارما، أكيد هن متوقعين منا دعمهم بهذا الوقت. ما لازم نتخلى عن بنتهم. أختي بس هي نهال. بصراحة أنا بحب نهال كتير، بس بعرف إنك أنت مو صدقتيني. رح أعمل اللي بقدر عليه، وما بدي إياكي تاكلي هم أبدا. ومن بكرة ابني فيكي أنت كمان كنت تحبها لمرتك الأولى. هي شو كان اسمها؟ شروتي، صح تذكرت. شو صار؟ أنتوا لسه ما طلقتوا. دولي بترجاكي ما بقى تحكي بهالموضوع. نهال عروس هلأ وما بيصير تسمع بقصص الطلاق. بترجاكي. وانت فيكي خلي شروطي تعطيك الطلاق بأقرب وقت ممكن. خلينا نروح هلأ، أكيد هن عم ينتظروا. ما هيك رح تلاقي لنا قبل ما نوصل. امشوا. أهلا وسهلا. أهلين. تفضل يا أنس. شرفتونا. شكرا. تفضل أستاذ. لحظة مهك، لا تفكري إنه أنت رح تقدري تضغطي علي أبداً. شو قصدك؟ أنا بس ما كان بدي المسؤول يحس على أي شيء من شان ما يتراجع عن القصة، لهيك ما حكيت. بس أنا شوريا نحن حكينا وأخذنا قرارنا. بيكون أحسن إذا بلشنا نركز على التحضيرات. وأنا رح قلك إنه فيكي ما رح ينجح. سيد شوريا، يا ريت تخبرنا انتوا رح تقدموا الاكل بهذا العرس؟ بفضل ما جاوب، أنا ما رح أحكي بالموضوع هلأ. يلا مهك. نحن فخورين بهاي الفرصة. السيد والآنسة نيدهي طلبوا منا هالشي ورح نقدم الأكل كله، وطبعاً إلنا الفخر بهالشي. نحن رح نبلش هلأ بالتحضيرات. مطعم وايت تشيليز مشرف على الحفل من قبل زوجي شوريا كنا، وطبعاً بوجود أخوه الصغير السيد فيكي كمان. شكرا مدام. أنا أخذت قراري. في عندي شغل هلأ، صار لازم روح. يا ترى شو الشغل اللي بدها تعمله؟ تفضل، موجود فيها مقابلة شوريا كنا. شكرا. مانسي. ايه اختي. وين نهال يا كانتا؟ بدنا نشوفها. رح ناديلها فورا. نهال، لو سمحتي انزلي بسرعة. أنا جاية خالتي. يلا، انتي قوية. ليش خايفة؟ ابتسمي شوي. ما هيك رح يبهدلوني مرة تانية ويتمسخروا علي. شو عم تقولي؟ ليكي ما حدا رح يحكي معك، بس وقفي هنيك بهدوء، ماشي؟ يلا. اختي بس معدتي عم توجعني كتير، أنا متوترة. رح تكوني منيحة بس لما تنزلي هلأ. يلا يلا يلا. يسلموا ايديكي. يسلم. نحن مربعين منيح، وأولاد عائلتنا ما بيغلطوا. هن قادرين يميزوا بين الصح والغلط كتير منيح. ما بعرف شو اللي صار، بقصد الشباب ممكن يغلطوا بس البنات يعني. الشباب بيغلطوا والبنات لا يعني؟ خالتي لا تنسي نحن ما تربينا بهي الطريقة أبداً. أنا وموهات تعاملنا تقريباً بنفس المعاملة بالبيت، ولا مرة تميزت عنه. اثنيناتنا كان لازم إنه نرجع على البيت الساعة 9 المساء. برأيي إنه هن الاثنين غلطوا، وهن اثنيناتهم بيتحملوا مسؤولية اللي عملوه. مو صح.
أنا بشوف إنه كلامك غلط، وأنا متأكد إنه فيكي هو اللي غلط. بعدين أمي، أنت شو عم تعملي هون؟ أنت عم تفكري بعواطفك، جيتي لحتى تزوجيهم بعد كل شي صار؟ قلي لي كيف بدك تعملي هيك شي؟ أنا ما عم أفهم هو كيف قدر يقنعك ولسه لهلأ ما طلق مرته. تفضلوا جاوبوني، أنا هلأ بدي أعرف منكن كيف بتسمحوا له تتزوج من واحد متزوج أساساً؟ شوريا، فيكي وشروطي رح يتطلقوا. أنا حكيت من شوي مع المحامي وهو خبرني إنه رح يخلصوا ورق الطلاق بسرعة ورح يتزوجوا بعد هذا الشيء. شوريا، نحن بنعرف بالقانون كمان. أنا بعرف كتير منيح إنك بتفهمي بالحقوق والقوانين كمان يا مهك، خاصة بأمور المطعم. نهال، اوعك تاخدي هيك قرار مهم بحياتك لما تكوني تحت الضغط. ليكي أنا موجود معك وفي طرق لحتى نحل هذا الموضوع. أنت أبداً مو مجبورة إنك تتزوجي من هذا الفاشل لأي سبب كان. صهري أنا بحبه لفيكي، وأكيد أنا بدي أتزوجه. ممتاز، لكن فيكن تتزوجوا هلأ، ما عاد تفرق معي. شوريا، شوريا ابني، اسمعوني منيح، كل شي بدي أقوله هلأ إنه أنتوا اللي رح تندموا على هالخطوة. شوريا وقف. ايه، مثل ما ندمت لأني تزوجته. هو واحد عصبي كتير ومغرور. مين يلي قال إنه الرجال هن اللي بيقرروا؟ السيد كنا يلي بيركب راسه هو معه حق والباقي كلهم غلطانين. مو قادرة تميز بين الصح والغلط. من لما رجعت ما وقفت خناق معي على كل شي. هو بيعمل حاله بيحبني بس بيخانقني على شغلات صغيرة. ليش تزوجت من رجال مزاجي هيك؟ الزواج هو السبب الرئيسي لكل مشاكلي. الواحد ما لازم يتزوج أبداً. بتنبسط بالأول بس بعدين رح تتبهدل. بس مو معقول لك هلأ اشتقت لها كتير. أنا لازم أنسى ولازم لاقي طريقة لراضي. حلويات بالجزر. الجو بارد هلأ ورح أعمل حلويات بالجزر ساخنة لإله. ما فيني ضل معصب منها. أنا تعذبت كتير بس لحتى أكون معه. رح روح وحاول إني راضيها. شو ساوي لو ضل عم يتصرف بهالطريقة هي حتى بعد ما أعمل له حلويات بالجزر؟ لا، ما رح أعمل له. لا، إذا أنا رحت لعندها هلأ هي ما رح تعرف غلطها أبداً. لا. ماما نيف شوفي. نيف ابني. نيف شوريا. نيف أنا وقعت وانجرحت شوي. إيدي عم توجعني كل مكان. أنا انجرحت. بترجاكي عنقيني يا أمي، أنا عم أتوجع. بترجاكي عنقيني. عنقوني، أنا بحاجتكن. عنقوني. البطل وأمي رجعوا أصدقاء من جديد. البطل وأمي رجعوا أصدقاء من جديد. استنى نيف وقف. أنت ولد شقي على فكرة. تعال، وين رايح؟ تعال هون.
ولد شقي، أنا رح ورجيك. وين راح الولد الشقي؟ أنا ما عندي فكرة وما بعرف وينه، هو ما هون. أنا بظن إنه نيف اختفى من البيت، مو هيك؟ عن جد هو ولد شقي كتير، بس وين راح يا ترى؟ ليكو لقيته. ليكو تعالوا. نيف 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 ما رح يستسلم بهي السهولة، هذا الشي مستحيل. نيف استنى نيف. देखा हजारों दफा आपको फिर बेकरारी कैसी है. أنا لما بضرب حدا بإيدي هو بينكسر، أما إذا أنتِ وقعتي عليه فبتقتليه. أنتِ سمينة، وزنك صاير زايد ومانو مقبول بالمرة. خليني روح، في ناس كتير مفتونين بجمالي ورح يعجبهم وزني، فهمت؟ شو هالحكي هذا؟ ليكي أنا مستعد إني موت كرمال حبك. عن جد؟ لما بتكون رايق بتكون لطيف كتير، بس لما بدك تفرض رأيك انت بتكون غليظ. تركني روح، يلا. يلا روحي، خليني شوف إذا فيكي تبعدي عني، فروحي. ما قلتلك أنا مثل المغناطيس؟ مزبوط؟ عن جد؟ مو مغناطيس، غليظ. طيب روحي لكان، بس بالأول ما تروحي وتتركيني، خلينا نضل شوي مع بعض. رايحة، بس بالأول بدي أعلمك درس مرتب كتير. كتير معصب الصبح صح؟ انت خانقتني وصرت تحكي معي بطريقة مو منيحة أبداً. انت تزوجتني مشان هيك؟ قلي شو؟ لا، لهيك تزوجتك. संभाले संभलता नहीं ये दिल, कुछ प्यार में बात ऐसी है. فإن